Toujours خاوتي مع قضية الساعه. والله صبحت قضية الساعة هي مستحقات المالية للكوتش جمال بالماضي. الكوتش جمال بالماضي اطلب بكامل مستحقاته المالية اللي تقدر خاوتي تقريبا ب7 مليون اورو. 7 مليون اورو. تحسب دينا كاس افريقيا، عاودنا دينا كاس افريقيا مرة اخرى. مستحقات المالية اللي طلبها كوتش جمال بالماضي بدون عمل، بدون تعب، ما يدير والو ل3 سنين القادمة، لأن نهاية عقده مع 2026، نهاية 2026، يعني تقريبا تعويضات تاع 3 سنين. بالماضي على طريقة الكاراس، هو والكاراس كيف كيف، هذاك أجنبي وبالماضي أجنبي، لا جزائري لا يديك لا يجيبك. أصلا بالماضي متعاقد بجواز سفر أحمر. المشكل انه العقد اللي داروا معاه كي جا جديد تاع un contrat de 4 années، peut-être كان مازال ما ربط معاه علاقة صداقه و négocia معاه، c'est vrai، 108 000 euros par mois، 108 000 euros par mois، 1 300 000 يورو pendant 12 mois. بدات fin de l'année 2018 حتى la Coupe d'Afrique 2019 اللي خلصت في juillet. 108 000 euros، 4 ans، jusqu'à 31 ديسمبر 2022. Pourquoi في l'année civile؟ لانه ال mondial تاع قطر يخلص في ديسمبر، تبدلت. زطشي دار لهم في l'année civile، يعني 4 سنين، fin 2018، fin 2022، avec un salaire تاع 108 000 euros. L'objectif حدده له زطشي، مكتوب في ال contrat انه الاهداف noir sur blanc: التاهل لكاس امم افريقيا تاع الكاميرون والتاهل لكاس العالم. ما حددش الاهداف la CAN، هو قال تتاهل لكاس افريقيا وتتاهل لكاس العالم، واذا لم تتحقق الاهداف من حق الاتحادية فسخ العقد بدون تعويض، bien sûr. هذه مكتوبه noir sur blanc. حصة اليوم خوتي نتكلموا على l'actualité، هي المنتخب الوطني الجزائري ونكسة موريتانيا، ونتكلموا على فسخ عقد جمال الماضي اللي امر صحيح الناس فهمتها بلي النهاية. بالماضي قلنا لكم باللي لن يستقيل، بالماضي ما يديميسيونيش، وقلتها لعدة أشخاص في بواكي صحفيين، قلت لهم والله يا بالماضي ما يديميسيوني. سعدي كوبا كان يشوف وكان يحضر من كون يوقع مشكل بين مدرب نهاية عقده أو استقالة، يعرف les procédures، هذه معروفة عند صادي، هذا الأمور محدك. ولكن بالماضي خالف الوعد، بالماضي حاب، واش كان يحب يدير بالماضي؟ قال بلي نخرج، نطفي التليفون، نلحق للجزائر، نهرب لقطر، نريح شهر ولا شهر ونص، خلي les réseaux sociaux الهايشر زعما الهايشر تاع اليوتيوب انه يتنافحوا على بالماضي، طا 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 طا. ودع لاعبين، ما حطش بقى استقالة. انا على بالي بلي يروح يهرب القاطر كما قلت لكم، ويخلي الناس تطلع، بعد يقول لك ولا عقد معنوي، الشعب حاولني، الدولة عاونتني. هذيك حمامه طارت، والدولة كان عندها تعليمات من الاتحاديه. عاملوا بالماضي بالنتائج، انا نشوف فيها. راح الغرفة تاعه، غلق على روحه. الغدوه من 11 صباحا تلاقى مع رئيس الاتحاد وليد صادي، قالوا ضغط رهيب راه في الجزائر، حاجة متخذه. قالوا واش نديروا؟ اجتمعوا مع les adjoints تاعو، اجتمعوا في بواكي في المطار، في l'hôtel، من 11 ل 2 تاع العشية هكا، واحد ساعتين ولا 3 ساعات. اجتمعوا، خرجوا بقرار باللي كاين résiliation وبتعويض تاع 2 mois، تعويض تاع 2 mois. وداروا rendez-vous الخميس اليوم على 2 تاع العشية داروا اجتماع. قال لك c'est bon. صادي il est intelligent، انا صادي محنك. صادي من دا l'accord تاع بالماضي دارها في التويتر تاعو ودارها في بيان في الاتحاديه، نديروا باللي c'est bon، فهمنا، غادي résilier ال contrat. صادي لم يقل بان بالماضي استقال، قال غادي نديروا صيغة لفسخ العقد. كاين عقد وعقد qualité، نديروا حصة على العقد يا خاوه. انه موش عقد جديد، دار un avenant. Un avenant قبل ما يخلص contrat تاعو. Le 4 اكتوبر 2022، خباه حتى بدات الصحافة تتكلم، خباه. 3 اشهر، 4 ايام. إيه، خباه، ما قال، ما دار conférence de presse، ما هضر، ما دار site la fédération. كي خلاص حنا كصحفيين إيه، نتبع خدمتي. عندك مدرب خلاص ال contrat تاعو، نعرفوا، الراي العام لازم يعرف زدت له ما زدتلوش، شحال زدت له، 2 ans، 4 ans، ال salaire نقص له ولا زدت له، الاهداف حددتها ولا لا. لا، هذه هي خدمتي، je fais mon travail، انا اعلم الراي العام. كي بدا الضغط، الناس تتكلم، راح يجري l'APS و Chaîne 3، راح قال اني زدت له. اني 2026 وحنا دائما نلعبوا ال première depuis 2010. الهضرة هذيك اللي الهضرة ما يعني اي واحد يهضرها برا، je m'attendais pas انا رئيس الاتحادية يهضر بهذه الطريقه. le 4 اكتوبر دير له تمديد، بصح الحاجة اللي ما انتبهلهاش ولا je sais pas ما انتبهلهاش، راح لل salaire وراح للمده. après deux échecs كبار تخليه 9 شهور وتمدد له بالشروط ديالو، تمدد له 4 سنين. اليو سيسي راح la Coupe du monde وراح ودا la Coupe d'Afrique، كان يدي 23 000 اورو، زادوا له 46 000 اورو وداروا له حتى 2024. انت جددت له بنفس ال salaire، لانه زطشي، سمحوا لي برك، زطشي كي جابوا ب 108 000 اورو، كي دا la Coupe d'Afrique صوت الحلقة زاد له 100 000 اورو ولا 208 000 اورو. بصح قعد في l'avenant اللي داروا زطشي باللي بقاو les mêmes conditions. فيها في حاله الاخفاق يقدر الاتحاد الجزائري لكرة القدم. في حال عدم التاهل الى الكان 2000 تاع الكاميرون وعدم التاهل الى مونديال قطر 2022، مكتوب هكذا، مونديال قطر 2022 يتم فسخ العقد بدون تعويض. من دون تعويض. كي جا السي زفزاف دار له تمديد، راح لل salaire خلاه و la durée. حتى 31، حتى 31 12. يا ودي زطشي دار له 31 12 parce que مونديال قطر تلعب novembre décembre، c'est tout à fait normal، نهاية المونديال طيح 31 12. هو directement ما خممش même pas، ما قالش المونديال يعني عنده 2026 6 شهور خلاص في juillet. ما عنده 6 شهور بعد. من 31 12 نهاية راني سيفي. كأس. راح ل 31 12 ونفس ال salaire، ما حد نحى ما زادش هذيك تاع au cas où وما تحققش الاهداف نفس خلق العقد، نحاها، ما كاشها، ما دارهاش. وحتى ولو la fédération actuelle تحب تلعب، قال حنا لا لا، هذا l'avenant يتبع العقد initial وانت ما راحش la Coupe du monde. يجيب الماضي من حقه يقول لا لا، انتم كاتبين لي Coupe du monde 2022، فاتت هذه على بالكم، خلاص. دوكا ما تقدرش تقول لي. ايه، ما تقدرش تبقى باثر رجعي. صح. ماشي باثر رجعي. صح. انا la Coupe du monde جديده، راني رابح deux matchs، نقدر نروح. La Coupe d'Afrique ما قلتوليش انت لازم تروح deuxième ما tour. حطيتهاش في انا كنت obligé نروح deuxième tour، ما قلتوليش. يعني ما كان حتى بند والو، ما كانش. بخصوص كاس. في الاتحاد الجزائري ما كانش. لو كنت تروح تشوف العقد كيما راهو، تقراه voilà كيما راهو، كان قادر بالماضي ما يتكلفش même pas la Coupe d'Afrique، ما يتكلفش، ما يقدر يدير والو، ومن حقه وت limoger، يدير لك 7 ملايين و280 الف اورو، اللي هي من فيفري 2024، من فيفري 2024 لديسمبر 2026، هي 35 mois. ورا دور الامين العام السابق للاتحاديه في مثل في الامين العام؟ ما عنده حتى دخل. عنده حتى دخل. الامين العام يتبع الورق، تعطي له ال contrat يكراسيها، وهذه خدمة الامين العام. يعني اللي يصيغ العقد. le décideur c'est président fédération، ال bureau fédéral، ال bureau fédéral. قلت لك العقد ما ساغو حتى واحد، جابوا له l'avenant واجد هاك سنيان خلوه، على بالوش حتى واش كاين فيه. هاو الشيء. والعقد اللي سينياه بالماضي وعاود سينياه من جديد، سينياه وعادي و 208 اورو ونفس الاهداف، ولا ما يشعر بحرج. اكتب على الاقل، انا مدرب نقول لك ما كاش، لا لا، حدد les objectifs. انا مدرب محترف، لو كان ما نجوش، لو كان ما نجوش تنحيني يكون ندير لك هذه واش تعطيني. ما كاش. وقال عقد معنوي مع الشعب، اسمح لي، عقد معنوي مع الشعب، وهذا كان عندك عقد مادي مع الاتحاد كما قال حفيظ الدراجي، وممضي العقد تاعو بجواز سفر فرنسي. فرنسي. اتوقف. ما كانش مشكل، هو il crée un problème، surtout un passage comme si حضر له وحطوه في الندوة الصحفيه. c'est le même passage bis repetita وكنا نشوفوه يتكلم مع الصحافه. c'est un peu trop، c'est un peu trop، c'est un peu trop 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 trop، بزاف. ما شفتش انا ناخب وطني في العالم à chaque fois يهضر على la presse avec une haine. انت خالص 208 000 اورو باش تبني حلول وباش تتكلم على المباريات، ما تتكلمش على الصحافه. الكلام اللي قالوا اليوم je pense لازم نتوقفوا عنده. واش خدمتك ترد على la presse؟ خدمتك نتايا تكلفنا la Coupe du monde، خدمتك تجيبنا Coupe d'Afrique. انت شغل راك حاب تفهمنا، وهذا الشيء ما ديروش مع الصحافة الفرنسيه. نتحداك تبقى في الاستعداد مع الصحافة الفرنسيه، تجي مع الصحافة الجزائرية تستغل الشعبية تاعك من اجل تشتيت ذهن الراي العام. على بال الناس تحبك، الشعب الجزائري الطيب يحبوك، وهذا التقدير تاع الشعب الجزائري راك تستغله في غير محله باش ما يلتهوش بيك بالاخفاقات تاعك، ب le gros salaire اللي تديه تدخلهم la presse. le salaire تاعك 208 اورو، 5 ملاير بسنتيم بدراهم تاع الجزائر، تجمع كل وزراء تاع الحكومة الجزائرية كلهم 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 ب les conseillers. ما يديروش les salaires تاعهم، ما يديروش un seul salaire ديالك. ما تخليناش ننتقدوك، ما تخليناش نتكلموا على اخطائك يا سي بالماضي. انت ما ديتناش la Coupe du Monde وما ديتناش la Coupe d'Afrique، ما جبناش Coupe d'Afrique، or que اليو سيسي اللي prolongeاو له حتى 2024 فقط، راح la Coupe du Monde، دا Coupe d'Afrique.